السلام عليكم بنات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم جبت لكم وصفه ديال التشيز كيك بنكهه الحامض، كيجي في المذاق زوين وحتى في المنظر. كنتمنى ينال اعجابكم وتجربوه. بالنسبه للمكونات، انايا كنحتاج 10 ديال لي صابلي يكونوا صغار، ماشي صابلي الكبار. الا خديتو صابلي الكبار خدو غير 5. انا دابا حليتهم وغادي نطحنهم، ما غاديش نطحنهم بزاف، غادي غير نهرمشهم. دابا من بعد ما طحنتهم انايا ضفت عليهم 50 غرام ديال الزبده ديال العبار دايبه صافي، وغادي نحركهم وغادي ندوز باش غادي نرص هاد البسكوي في المول اللي غادي ندير فيه تشيز كيك. انا عندي هنا المول، خديت اصغر مول عندي، حيت كل ما كان المول صغير كل ما كانت كتجي تشيز كيك عاليه وكتجي في المنظر زوين. صافي دابا غادي نحاول نقاد هاد البسكوي مزيان في هاد المول. صافي ملي غادي نقادو غادي ندخلو المجمد بد ما صوبت الكريمه ديال التشيز كيك ونخرجو من المجمد. بالنسبه للكريمه انا كنحتاج علبه ديال كريم شونتيي فئه 200 غرام وكاس ديال الحليب بارد صافي، وغادي نضيف عليهم 2 المعالق ديال السكر سنيده. السكر سنيده كيبقى اختياري. دابا انا من بعد ما طلعت هاد لا كريم غادي ندوز باش غادي نقاد كريمه الجبن. انا كنحتاج فيها جبلي، بيرلي، 2 اوراق ديال الجيلاتين، نكهه الحامض، وربع كاس ديال عصير الحامض. كنبدا بسم الله، كندير جبلي كامل، كنضيف عليه بيرلي، غادي نضيف نص معلقه صغيره ديال نكهه الحامض، وغادي نخلطهم مزيان بالفوي، وغادي نضيف عصير الحامض، دابا غادي ناخذ هاد الجيلاتين اللي انا ديجا مرطباه في الماء بارد، غادي نضيف عليه 2 معالق كبار ديال الماء يكون سخون بزاف باش يذوب لينا هاد الجيلاتين، ونزيدوه على الخليط ديال كريمه الجبن اللي قاديت معاكم. صافي دابا من بعد ما درت 2 معالق ديال الماء سخون غادي نحرك مزيان حتى يذوب ليا. نتوما كيف ما كتلاحظوا راه داب الجيلاتين، وغادي نخليه شويه حتى يبرد، وغادي نضيفو على هاد الكريمه ديال الحامض، وغادي نخلط مزيان بالفوي. دابا هاد الكريمات بجوج اللي قاديت انا غادي نخلطهم مع بعضياتهم. صافي غادي نبدا نمزج الكريمه من التحت الفوق حتى تجانس، وغادي نخرج هاد البسكوي من الفريكو، وغادي نضيف عليه هاد الكريمه اللي قاديت، غادي ندخلو نرجعو المجمد، وغادي نخدم كريمه الشونتيي وحده اخرى اللي كنحتاج فيها حتى هي كاس ديال الحليب و200 غرام ديال لا كريم شونتيي، و2 معالق ديال السكر سنيده، زائد 2 وراق ديال الجيلاتين مرطبين في الماء بارد. غنضيف عليهم 2 معالق ديال الماء يكون سخون بحال الاول، وغادي نخلط مزيان حتى يذوب الجيلاتين.
صافي غادي نطلع الكريمه الشونتيي وغنزيد عليها هاد الجيلاتين اللي انايا غنكون ذوبته بالماء سخون خليته برد. صافي دابا من بعد ما طلعت ليا الكريمه كما قلت لكم انا ضفت ليها هنايا جيلاتين. صافي وغادي نضيف هاد لا كريم فوق من الكريم الاخرى اللي ديجا درتها في الفريكو. ودابا غادي ندوز باش غادي نحضر معكم الطبقه الاخيره. انا كنحتاج السكر ونكهه الحامض ونص كاس ديال الماء ونص كاس ديال عصير الحامض. كنبدا بسم الله كندير نص كاس ديال الماء في كاسرونه، كنزيد عليه نص كاس ديال عصير الحامض، وكنزيد معلقه ديال نكهه الحامض زائد 3 المعالق ديال السكر سنيده. صافي وغادي نديه هاد الخليط نسخنو. بعد ما هنا سخن ليا الخليط انا غادي نضيف عليه 2 الوراق ديال الجيلاتين اللي ديجا مرقدين ومعصورين من الماء في هذا الخليط اللي سخنته فوق النار. صافي وغادي نخلط هذاك الجيلاتين حتى يذوب مع هذا الخليط ديال الماء والحامض والسكر. وغادي نصفيه باش الا كانوا شي شوائب ولا شي حاجه فيه تحيدوا. وغادي نضيف هذا الخليط اللي صفيت فوق من التشيز كيك اللي انايا خرجته من المجمد. صافي وكندخلوه الثلاجه مره كنبقى نجبدو من الثلاجه وندير ليه فحال هكا حتى كيتقاد ليا السطح. صافي وبالنسبه للتزيين كيبقى اختياري، انا زيدت بالشوكولاط الابيض وقطع ديال الحامض. وكان هذا هو التشيز كيك البنات، كنتمنى يعجبكم. راه صدقوني كيجي فن وكيجي غزال وديال هذا الصيف. ومع السلامه، الفيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.